تاعنا برجع لليمن بني قيس تعامل. وكنا يعني على زمن سيدي ولا الله أعلم شو قديش برجع لورا، كانوا في اليمن فاجوا هنا على مصدر رزقهم على بيت لحم، فاستوطنوا فيها سكنوا عدة سنوات. أغلب بيت لحم تعامرة. أكيد إنه التعمري أصوله مش أصل بدوي، البدوي هو بدوي الأصل يعني من أصول العائلات بدوية سابقا، لكن التعمري بيعود له في شيء من الفلاحية، الفلاح يعني بيختلف عن البدو. احنا زي ما تقول هيك بقينا في البر عند الدور هناك في شقتنا، بقينا في الخالة يعني زي ما تقول. الحين احنا كلها يعني عذاب وتعب تنقل من هان وتقيم من هان يعني مش فيش فيها راحة، يعني مش قاعدين ثابتين متريحين وقاعدين، لا. بعدين فيش عندنا هالعشر شيهات يعني هالغنمات هن رزقتنا، لا اختيار بيشتغل ولا ولد بيشتغل ولا حدا بيشتغل. ما لسهن ربنا ما لسهن ما لس منهن كمن يعني زي ما تقول بيعنا منهن نصرف علينا وعليهن والحمد لله. هذا شيء كنا يعني هناك مش متريحين في شقة بلادنا، كل زي ما تقولي من قبال الدور في مستوطنات تنتهي. شو بدي أقول، وهاي جانتنا هنا يعني في كيف راحة والله في صعوبة وفي تعب، ما فيش فيها يعني زي ما تقولي كل شيء منازع. الله صار مش ما صارش. أول شيء راح لنا 6 غنمات وبين عند الناس، والناس قالوا سجنوهم اليهود وما عارف شو وراحت ضلت. 3 مرات في منطقتنا هذه اللي يقول في منطقتنا هناك 3 مرات، شايفة هدولنا 3 مرات في بيت لحم. نعم نبني مش في بيت لحم، لا بيت جوا. احنا بعيدين عن بيت لحم نبني 16 كيلو على قد حلتنا غرفتين، 3 بحر ميت. منشين لهم جايبين الاختارين وجايبين الجرافات وهدوا أول مرة وثاني مرة وثالث مرة، 3 مرات شايفة. في الأخير قال روحوا، هذه منطقة عسكرية ممنوع تقعدوا فيها.
by Samia Al-Butma, who is an assistant professor in economics and researcher at the Center of Development Studies at Birzeit University. Girls have a much lower dropout rate than boys in schools in Palestine, and the number of girls' enrollment is much larger than the boys, making the women in the society more educated. Samia Al-Butma also pointed out in her research that Palestine has the lowest female labor in the world, and she mentioned how this affects the economy. قديش كم حبة في السندوتش اللي بتعمله؟ بالسندوتش 12 3. أنا المدرب حنين منصور، أنا مدربة رياضية متخصصة ومعتمدة. بدرب 5 أنواع رياضة بالإضافة للتدريب الشخصي، التدريب المباشر. أول شهادة أخذتها هي كانت في رياضة المور تايبو، اللي هي بتجمع التكنيك بين الكيك بوكسينج والتايكوندو والكاراتيه. البابا سجلنا في النادي لحتى نتعلم الدفاع عن النفس، ولحتى تكون طريق لنا لتكون لها قوة، ثقة في النفس. فالغريب انه احنا خلانا كمان البنات بهداك الوقت. ليش؟ وحتى لما رحنا حتى كانت رياضة أكثر هي كلها صبيان أكثر من اللي يكونوا بنات اللي موجودين فيها. بس هي حتى كمان احنا البنات نقدر ندافع عن نفسنا في أي مكان بنكون موجودين فيه. Hi, or should I say salam? I don't know. Let me get to the point. I decided to make this documentary film about the society that I live in. You see, the society that I live in is the society of West Bank, Palestine. People usually just hear about the mourning and the hurt, the war, the attacks, the tear gas, the tears that weren't coming from the gas, but rather from people's emotions aren't usually as heard. So with that being said, I decided to make this documentary film. And by making this documentary film, my goal is to have my thoughts have a little bit more peace. You see, everything here in the society is hidden, or at least that's what I think. Everything is very hidden. People's emotions, people's stories, people's lives, family problems. No one's as open because they're scared that the person that they'll tell will judge them because they're also part of the society. I decided to use shadows of the people that I think I know, colleagues that I hardly know, and some people that I don't really even know. I decided to use these people to see if it's just in my head that I think that society is occupying my thoughts, or it's also in theirs, if they also feel like that they're being judged by society. So I decided to use shadows because shadows represent something being hidden, something being not as open, something that isn't seen, something that isn't heard. A shadow is something that follows only the person walking above it. And I feel like in this society, the only person who could really understand you is yourself. Oh, sorry I didn't get to introduce myself yet. My name's Tamam, which means good in Arabic. And I moved to Palestine 8 years ago, when I was 13, when I was just a teenager. So it wasn't really a move for me. It was more like a jump or a dive. And I knew that Palestine was under occupation already. But no one ever warned me that I'll also be occupied by society's thoughts. I hope that I hear the thoughts of those surrounding me being just like the thoughts in my head. Or maybe even worse. That might sound horrible, but it'll give my mind peace at least.
1 through 10, how open-minded do you think your society is? 0. I think it's closed because everyone, like, since the day you're born, they have, like, your whole life planned for you before you even, like, know anything about your personality or anything at all. In America, no, you have your own personality. You make your own yourself. Yeah. شالت وحطت في كطنة سمرة يم الحنة ورد العصبي مالت شالت وحطت في كطنة سمرة يم بعذر منك عزيزي، ما بقدر أساعدك. بعذر منك عزيزي، ما بقدر أساعدك. بعذر منك عزيزي، ما بقدر أساعدك. يا محترم، أنا بدي إياك تساعدوني في ولا شفت شو صار ليلة امبارح؟ شفت والله. والله الموضوع مسخرة. ما تخزي يا زلمة. والله بس تعال كل هالعقد. ما بيسويش.
انا عارف الله بس الحرام الواحد ياخذ له مشي هذول. شو بدك تسوي؟ يا عمي انا صار لي ساعه. تفضل عزيز، كيف ممكن اساعدك؟ انا طول اليوم مضطر اكل فرائق في هالبلد عشان واحد بس فيك بيفيدني بقصه المصاري اللي ضيعتوها. عزيزي ما تخلي عواطف تسيطر عليك، احنا وزملائنا رح نعمل كل شيء نقدر عليه، بس الاجراءات بس هالاجراءات، انا بعرف ان الاجراءات بدها وقت، بهمنيش قديش بدها وقت، انا بدي مصاريه الحين، انا مفلس يا جماعه الخير. طب عزيزي حاولت تاخذ منه قرض؟ بقول لك قرض، اذا ما انت تفهمش، انا مفلس معيش ولا شيكل. طيب عزيزي انا حاطط منك تغادرنا لان وجودك انا بعرف يعني. خلص عاد، انت مش تيجي بالاحترام، انا بدي مصاريه ولا بسوي لكم مشكله قد الدنيا، ولكن هذا بيكون مصلحه تحويش حياتي. تفضل معي استاذ. نزل ايدك ما تدخلش. بعيدش كلامي، تفضل معي. ابعد عني. ابعد عني. اتركني يا زلمه، اتركني. تفضل معي برا. يا زلمه ابعد عني، انا بدي المصاري يا حراميه، سراكين بدي المصاري. يا زلمه اتركني، انا بدي مصاري. يا حراميه يا نصابين.